تحية طيبة لكم متابعينا الكرام. أنتم دوما عبر قناتنا عبد الواجد يوتيوب لأحوال الطقس. إذن متابعينا الكرام، الكثير من الأسئلة ترد القناة فيما يخص الاضطراب القادم والولايات والمناطق المعنية. نذكر متابعينا الكرام تقريبا الاضطراب سيبدأ تأثيراته على المناطق الجزائرية بداية من الجمعة ليلا، يعني الساعات المتأخرة من ليلة الجمعة إلى صبيحة السبت والأحد 26 و27 من شهر سبتمبر 2020. إذن سيشمل جل المدن والولايات الساحلية المطلة على البحر من ولايات الطارف، عنابة، سكيكدا، جيجل، بجاية، تيزي وزو إلى غاية تقريبا بومرداس، وبعض الزخات المطرية المنتظرة على الجزائر العاصمة. إذن الأمطار ستبقى متواصلة كما قلنا طيلة يوم السبت من الفترة الصباحية للمساء، ليتعمق أكثر ناحية المناطق الشرقية الداخلية، وبعض الزخات المطرية المنتظرة أيضا على الهضاب العليا وأيضا المناطق الشرقية الداخلية، ونذكر منها مناطق شمال برج بورريج، ولاية سطيف، بالإضافة إلى ميلا، قسنطينة، أجزاء من ولاية قالمة وسقراس إلى غاية أم البواقي وشمال باتنا، وبعض المناطق من شمال ولاية خنشلة وتبسة. إذن هذه المناطق ستشهد أمطار على شكل زخات مطرية ضعيفة نسبيا. تأثيرات أيضا هذا الاضطراب متابعينا الكرام، يرافقه رياح قوية عاتية بداية من الجمعة مساء تواصل إلى غاية السبت إلى صبيحة الأحد. إذن إن شاء الله سنوفيكم بكل ما هو جديد أحوال الطقس عبر قناتنا. اشتركوا معنا وفعلوا الجرس حتى يصلكم كل ما هو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.